الأصدقاء والصديقات، السلام عليكم. سمحوا لي الفيديو الثانية هذه الأولى درتها ولكن محيتها حيتاش لاحظت بلي الصوت ما فيهاش مزيان اللي قلبت، فهمتي؟ ودابا المشكل وهو بارطاجيتها في كلشي لي ريزو ديالي. دابا غادي خصني نعاود نخلي ريزو واحد بواحد نطيرها من تم. هو المهم غنعاودها. عرفتو علاش نسيت ما شعلتش الاليمونطاسيون فونطوم، حيت عندي هاد الميكرو هذا كيخدم بعدو على الاليمونطاسيون ديالو. هادشي اللي كاين. المهم نرجع علاش درت ديك الفيديو الاولى. الاصدقاء، السلام عليكم. كتعرفوا بلا بغا نقول لكم، الجزائر مضروبة على حقوق الإنسان. الشعب الصحراوي بغات بأي ما يمكن تدخل هذوك حقوق الإنسان ديالها، تدخلهم في القضية الصحراوية، باش الأمم المتحدة يدخلوا في قضية الصحراء ويديروهم في لامينيرسو باش هي تكلف بهم. هذه دابا الجزائر هذا الشيء الغرض ديالها، ولو كتضل كتصرف بمعنى الكلمة. راه من 46 عام والجزائر كتصرف باش تأذي المغرب. وملي كنقول كتصرف، راه اللوبي عندها خدام مزيان، فلوس اللوبيات، فلوس البوليزاريو، فلوس السلاح، فلوس السفارات، فلوس السفارات والسفارات بجوج. راه الجزائر من غير ما نذكروش على الرشوه اللي كتشري الوزراء والرؤوس الافريقيين وداكشي باش القضيه الصحراويه ما تموتش، فهمتي؟ هذا الشيء اللي كاين. ومؤخرا ناض اللوبي الجزائري في اوروبا. رشاو هذيك كما العاده كيرشيو بعد النواب الاوروبيين، بالاخص هذوك اليساريين، والبعض منهم من دوك لي زيكولوجيست صحاب البيئه، فهمتي؟ هادوك خصهم باش يعيشوا، خصهم مصروف، خصهم دراهم. شكون اللي غيمول هذاك الاحزاب ديالهم؟ ولهذا الجزائر كاينه موجوده. كيف الجزائر موجوده في ميريكان على ديك الجمعيه ديال كينيدي. وشي بنت ولا شي نسيبت ولا المهم شي حد من العائله الكينيدي مسير ديك الجمعيه ديال كينيدي. وهذيك الجمعيه كاينه تما. علاش دايرين هاد الجمعيات في امريكان؟ خصكم تعرفوا علاش. بدا اولا الجمعيات في امريكان الا ولا باش الا بغيتي شي حاجه تميل ليك في الحكومه الامريكانيه، كتنوض انت كتمول شي جمعيه ولا شي نواب ولا اللي ما بقاوش نواب، بحال الجزائر كيف دارت مع جيمس بيكر، كيف دارت مع داك هاد الايامات ملي بايدن اعترف بمغربيه الصحراء. الجزائر رشات شحال من نائب سابق في الولايات المتحده باش ينوضوا يضغطوا على الديمقراطيين يتراجعوا، فهمتي؟ وراه هو هذاك. ولهذا دروك الجزائر نوضت تحركات ديك الجمعيه ديالت روبرت كينيدي باش يتلاقاو هما وبعض النواب الاوروبيين، وغاديين يديروا محاضره على قضيه على حقوق الانسان في الصحراء. بحال الا الصحراويين مكرفصين عندنا في الصحراء. الصحراويين ديالنا راه عايشين حسن من الجزائريين بنفسهم. ما غنقولش احسن من الصحراويين الجزائريين، لا، حيت الصحراويين الجزائريين مسكين خلاص مكرفسين. ما احسن من الجزائريين بنفسهم. الخير اللي موجود في الصحراء ما موجودش في الجزائر. حريه التعبير وحريه اي حقوق انسان اللي كاينين في الصحراء ما كاينينش في الجزائر. نزيدكم حاجه اخرى مزيان ديروها في راسكم، يا نظام، يا لي كابورو. حنا في المغرب عندنا ممثلين ديال البوليزارو في الصحراء. كاين واحد الجمعيه ديال حقوق الانسان ديال البوليزاريو جايه من تندوف، وكاينه عندنا في الصحراء حتى هي كتراقب حقوق الانسان وكلشي، فهمتي؟ ولو البعض منهم طايعين النظام الجزائري كيبقاو غير يكتبوا ويصيفطوا ليه. رغم ذلك كما كان الحال ديال الصحراويين المغاربه
أحسن بألف درجة على الجزائريين بنفسهم. أما في تندوف مستحيل، ممنوع تكون شي جمعية تابعة للصحراويين المغاربة اللي باش تكون عندهم تما جمعية في تندوف باش تراقب الحالة ديال الصحراويين اللي مسجونين تما في تندوف. مستحيل. كاع اللي بغى يدير شي جمعية تما واللي بغى، وهو الHCR منعوه يدخل. الإحصاء ديال الناس، العدد الناس باش نعرفوه عدد الناس اللي كاينين في تندوف ما دارش. علاش هذا عدد الإحصاء؟ على قبل إلا كان نصيفطوا لهم المعونة شحال من شخص تما كاين، باش الا كانت 20 30 او 40 او 50 او 60 نعرفوا شحال باش هذاك الاسير يعرف شنو غيصيفط، شحال العدد ديال الماكله اللي غيصيفط. فهمتي؟ هما والو الجزائريين ممنوع، ما بغاوش يخليو لا جمعيات حقوق الانسان لا HCR لا شي اي منظمه ممنوع تدخل تما. هادشي باش نقولها نديرها في راسكم، نديرها في راس النظام الجزائري اللي بارك تابع المغرب في هذه قضيه حقوق الانسان. شي باش خلاصه القول، حقوق الانسان اللي في المغرب واللي في الصحراء، اللي في الصحراء المغربيه بألف درجه احسن من حقوق الانسان اللي كاين في الجزائر واللي كاين في تندوف، لا اقل ولا اكثر. واليوم الحمد لله كاينه واحد المنظمه دوليه، كاين ما اكثر من المنظمات الدوليه ما كاينش. اش كيقولوا اليوم؟ اش قالوا ليهم؟ تفرجوا معايا. هذه راه سميتها الONU، المنظمه الدوليه. كتقول l'ONU de plus en plus préoccupée par les attaques aux droits fondamentaux en Algérie. هذا راه ماشي جريده مغربيه ولا جريده جزائريه، مشيت اختارت لكم لا اف بي هي اللي كتقول هادشي، راه لا اف بي ماشي انا اللي كنقول ولا كنخترع ولا. ولهذا اليوم بغيت غادي نيت نقرا لكم شو اللي مكتوب هنا، اش كتقول هاد الامم المتحده، اش كيقولوا على الجزائر وعلى حقوق الانسان في الجزائر. كيقول لك اسيدي l'ONU est de plus en plus préoccupée par la situation en Algérie où plusieurs droits fondamentaux comme les droits à la liberté d'opinion et de réunion pacifique continuent d'être attaqués, a indiqué le Haut Commissariat aux droits de l'homme mardi اليوم lors d'un point de presse. تليفون نخدم بوحدو نسكتو وديماغي باش نيتي يسكت بوحدو نتكلم عن التليفون. Alors, lors d'un point de presse régulier à Genève, un porte-parole du Haut Commissariat, Rupert Goldfield, a expliqué que depuis la reprise des marches hebdomadaires du Hirak, سمحوا لي المعربين هذا الشيء راه مكتوب بالعربيه وغادي نحاول نعربوا لكم، ولا غادي نكتب لكم هذا الشيء اللي مكتوب هنا فرنسويه غنكتبوه لتحت في الديسكريبسيون، غنعربوا لكم وتدوزوه. فهمتي؟ faisant état de l'usage inutile disproportionné de la force contre les manifestants pacifiques ainsi que d'arrestations continues. Nous demandons instantanément aux autorités algériennes de cesser de recourir à la violence pour disperser les manifestations pacifiques et de mettre fin aux arrestations arbitraires et détentions de personnes ayant exercé leur droit à la liberté d'expression. À la liberté d'expression et d'opinion et de réunion pacifique, a-t-il poursuivi. Le porte-parole a expliqué qu'à 4 reprises en avril et mai,
des marches d'étudiants ont été empêchées. Les autorités ont continué à bloquer l'accès aux points de rassemblement des manifestants. Des centaines de manifestants ou de personnes que les forces de l'ordre ont supposé être des centaines de manifestations ou toute personne que les forces de l'ordre ont supposé être un manifestant ont été arbitrairement arrêtés. باش نقول لكم باللي في الجزائر، ولهذا ملي لحق المنظمة الدولية لي ناسيون زوني كيقولوا على حقوق الإنسان في الجزائر، شد ودخل الحبس وشد وتكرفص وكرفص، اش غنقول لكم، لي فيول في الكوميساريات والعصا في الكوميساريات، الناس الشيوخ عباد الله. السيد ديك النهار بينوه، السيد عنده كثر من 60 عام باركينك عليه بالعصا، راجل كبير فهمتي، وبينوني دابا راه بينو تصوير داك البوليسي اللي تكرفص عليه فهمتي، باش الجزائريين يعرفوا شكون هاد الخينا هذا، والجيران ديالو يعرفوا شكون هاد البوليسي اللي بالك كيدير خدمته كثر من اللازم فهمتي. ولهذا كنقول النظام الجزائري تلها مع شعبك، تلها مع عطي في بلاصه اللي غادي تقلبوا تعطوا حقوق الانسان لشي ناس بعاد عليكم اللي ما كينتموش ليكم، واعطوا حقوق الانسان الناس اللي حداكم، الناس اللي اللي كتحلبوا فيهم، اللي عايشين على ظهرهم، ولا عطوا الحقوق الانسان للقبائل، عطوهم حقوق يسيروا امورهم. شحال من عام هادي هما كيطلبوا لوطونومي، شحال من عام وداولو كيطلبوا لوطو ديتيرميناسيون. ايوا جربوا عندكم، عاد جربوا بلاصه اخرى قبل ما هذاك الشيء اللي غتطلبوه من المغرب وديروه طبقوه نتوما. شتي نقول لكم واحد القضيه، الا طبقتوا هذا الشيء هذا كنقول لكم صراحه، كندوي مع النظام، الا مشيتوا تطبقتوا حقوق الانسان، حريه التعبير، لوطونومي ولا لوطو ديتيرميناسيون، الكابيلي ولا دوك التوارق وداكشي، راه غادي تضغطوا على المغرب، غادي تقجوا المغرب، غادي تجيفوه المغرب، غادي يضطر المنظمات الدوليه غادي تقول ليه دير بحال الجزائر، وبداو عطونا المثال نتوما ونديروا بحالكم صح. والله الله يخلصكم، راه البلاد ماشيه للهاويه، البلاد وصلتوها للهاويه وباكين عاد تابعين مدة 46 عام، ولا بغيتو تحشموا تقولوا الله يجعل البركة، بغيتو دابا المشكل ديالكم نتوما هاد النظام الجزائري عارف راسو ما عنده فين يمشي، عارف راسو الا مشى تحيد من السلطة هزو الماء. وتخيل دابا هادوك النظام كله راه الالوف ديال الاشخاص هما اللي كيسيروا هذيك البلاد، الا مشى حتى تقلبات الموازين والشعب خدا حقه والشعب ولا كيسيطر على السلطه، فين غادي يمشيو هادوك؟ واش كلهم غادي يهربوا للخارج؟ واش كلهم غادي يمكن غادي يبقاو في الجزائر تما؟ غيديروا لهم بحال داك الشيء اللي داروا الجزائريين للحركه اللي بقاو تما، ما كان قتل حيت هذوك الناس راه كلهم مقيدين ومعروفين، كل واحد اللي في الدوار اللي في شي فيلاج اللي في المدينه راه معروف، هذاك راه مع السلطه عقلتي، هذاك كان نائب، هذاك كان وزير، هذاك كان كوميسير، هذاك كان سكرتير، معروفين وغادي بوهم بحال شتي بحال دار داك الخميني ملي طير الشاديرو وبركو عرفتي غا كيسلخوا يقتلوا كاع صحاب النظام ديال الشاديرو طيروهم، البعض منهم لحقوا عليهم حتى للخارج وقتلوا صفاو عليهم في الخارج فهمتي. وهذا الشيء علاش النظام الجزائري ما باغيش يحيد، قال لك لا هذه قضيه حياه او موت، حياه او موت، الا مشينا حتى حيدنا راه متنا صافي، خصنا نبقاو شادين السلطه باي ما يمكن باش ما غتطلع فهمتي، ولو يموتوا الملايين ديال الجزائريين بحال التسعينات العشريه السوداء. علاش 250 الف واحد مات؟ حيتاش ما بغاوش يحيدوهم من السلطه،
لا قلاو اكثر، عرفوا لو كان مشاو تحيدوا من السلطه، دوك الاخوان اللي غيشدوا البلاد غادي يديروا اليوم الخدمه ديال الخميني. وصل عندي الاصدقاء، الى اللقاء، وكنعتذر على قبل الفيديو الاولى اللي دوزت ما فيهاش الصوت. الي ا بلوس.